اكو شغله صارت وياي حبايبي تذكرتها على مود النظام اللي راح انزله اليوم ان شاء الله. من رحت للدكتوره مالت ال family doctor قالت لي، قلت انا مسويه هذا النظام وصار لي تقريبا 3 اشهر، شهرين. قالت لي: زينب، شلون تسوينه؟ انت ما عندك مراره؟ اني زوجي سواه شهر وصار عنده دهون على الكبد ومتاذي والضغط وما اعرف شنو. قلت: يا دكتوره، انا ما عندي حل ثاني، يا اما اسوي قص معده، وانتم تعرفين شنو مضاعفات القص المعده. قلت لها: يا اما دكتورة اسوي هذا النظام. فاني بعد مقتنعة قناعة تامة لان اني شفت اكو فرق بصحتي. تدرون، سوت لي تحاليل، قالت لي: زينب، الدهون على الكبد رايحه، الثلاثيه، الكوليسترول ما كوليسترول كله متعدل، الضغط مالتك اني شلته من ال system، بعد ما إلك حق ننطيك علاج ضغط. زين، فقالت لي: زينب، راح انشر قصتك بالمكان، تقبلين؟ قلت لها: okay.